السلام عليكم، معكم حسن كيفاش تقرا. اليوم ان شاء الله نشوفوا واحد التمرين ديال الاعداد العقديه. عندك حرف C معادلة z au carré moins جذر جوج z زائد جوج كتساوي صفر. كما كتعرفوا، معادلة من الدرجة الثانية كنخدموا بدلتا، ولا تشوف فيديوهات سابقه راه فاش درت واحد الطريقة ديال الفورما اللي كتعطيكم التعميل بطريقة مباشره. Donc z carré ناقص جذر جوج z زائد جوج كتساوي صفر. دلتا كتساوي لنا هي b carré moins 4 ac. Donc delta كتساوي لنا هي ناقص جذر جوج au carré moins 4 fois 2. Donc delta كتساوي لنا جوج ناقص 8 كتساوي لنا ناقص 6. Donc هادشي كيعنينا بلي جذر دلتا كيساوي لنا جذر 6 كي au carré. Donc عندنا جوج ديال الحلول، puisque delta راه موجبه. Donc عندنا جوج ديال الحلول z 1، جوج اعداد، جوج حلول عقديين. Donc z 1 كتساوي لنا هي جذر جوج ناقص b. الجذر الاول z 1 كيساوي ناقص b زائد جذر دلتا على جوج a. Z 2 كيساوي لنا ناقص b ناقص جذر دلتا على جوج a. Donc كيساوي لنا هي جذر جوج ناقص جذر ستة i على جوج، وزائد جوج كيساوي لنا جذر جوج زائد جذر ستة i على جوج. هادو هما جوج ديال الحلول اللي عندنا. شوف السؤال الثاني، قال لك u كيساوي لنا جذر جوج على جوج زائد جذر ستة على جوج i. قال لك بين ان المعيار العدد u هو جذر جوج وان l'argument ديال u هو b على ثلاثة. باش كنحسبوا المعيار عادي، كنديروا الجذر ديال بحال هذه a وهذه b، هي الجذر ديال a carré plus b carré. Donc المعيار ديال كنرمزو ليه بحال هكا، كيساوي هو الجذر ديال جذر جوج على جوج carré plus جذر ستة على جوج carré، اللي كيساوي الجذر ديال واحد على جوج، حيت عندنا جوج على أربعة هي واحد على جوج، زائد ستة على أربعة، ستة على أربعة. Donc هي نقولو ثلاثة على جوج، ثلاثة على جوج. Donc كتساوي لنا هي جذر ديال ربعة على جوج هي جذر جوج. داكشي مثل اللي بغاو. L'argument، باش كنحسبوا l'argument، كنشدو كنحطو اول حاجه، كنديرو، المهم تابعوا نتوما الخطوات تلقاو حاجة ساهله. u عندنا كتساوي هي جذر جوج على جوج زائد جذر ستة على جوج i. اول حاجة كنديرو باش نلقاو l'argument، كنعملو بالمعيار اللي لقينا. Donc u كتساوي لنا جذر جوج عامل، شنو كيبقى لنا؟ كنحيدو جذر جوج، كتبقى لنا واحد على جوج زائد جذر ثلاثة على جوج i. شنو هي الزاوية اللي عندها في ال cosinus واحد على جوج وفي ال sinus جذر ثلاثة على جوج؟ عندنا في ال cosinus باش نلقاو واحد على جوج كتكون عندنا هي b على ثلاثة، وفي المهم ال sinus كتكون جذر ثلاثة على جوج كتكون في b على ثلاثة. Donc كتكون هنا الزاوية هي b على ثلاثة. Donc هنا هادشي كيعطينا بلي u كتساوي لنا جذر جوج عامل ال cosinus ديال b على ثلاثة، هاد واحد على جوج نقدروا نعوضوها بال cosinus ديال b على ثلاثة، زائد i sinus ديال b على ثلاثة. لا عوضتو هادي، cosinus ديال b على ثلاثة شحال؟ هي واحد على جوج. ال sinus ديال b على ثلاثة هي جذر ثلاثة على جوج. Donc نفس العدد. Donc كيبقى لنا بلي نقولو u كتساوي لنا هي جذر جوج exponentielle ديال i b على ثلاثة. هذه كتسمى الكتابة الأسية، ما طلبوهاش لنا، ولكن هنا كنجبدو دلتا، حيت اي عدد عقدي يمكننا نكتبوه على شكل u كيساوي لنا المعيار ديال u fois l'exponentielle ديال i delta. الا درتو لي المقارنة ما بين هاد الاولى وهاد الثانية هذه، غتلقاو بلي الدلتا هي b على 3. ومن هنا كيمكننا نقولوا بلي l'argument ديال u كيساوي لينا b على 3 بتردد جوج pi. Donc لقينا بينا بلي راه l'argument ديال u هو b على 3، ولقينا بلي المعيار هو جذر جوج. Donc في باء قالوا لنا نكتبوا u على الشكل المثلثي. Donc وراه déjà كتبتو على الشكل المثلثي هنا. Donc u كيساوي لنا المعيار اللي هو جذر جوج اللي لقينا fois cosinus ديال b على 3 plus i sinus ديال b على 3. هذا هو الشكل المثلثي اللي بغا. قال لك بين لي ان u à la puissance 6 عدد حقيقي، يعني appartient à R. Donc كنجيو. هنا غادي بحال دابا نقدروا نخدموا هذه الكتابة هذه، ولكن الكتابة اللي غتسهل لكم باش يبان لكم بلي هذا راه عدد حقيقي، U 6 راه عدد حقيقي، ولا كتبنا بالكتابة الاسيه. مثلا كتبنا هي جذر جوج exponentielle ديال i pi على 3. نجيو نشوف، غادي نخدمها بجوج طريقات، نخدمها بهذه ونخدمها حتى في هذه اللي كتجينا شوية سهلة. Donc U 6 كتساوي لينا جذر جوج l'exponentielle ديال pi على 3 أس 6. Donc U 6 كتعطينا جذر، كتساوي لينا الجذر ديال جوج أس 6 اللي هو عدد حقيقي، l'exponentielle ديال i، عندك l'exponentielle ديال a أس b، donc راه هي l'exponentielle ديال a fois b. Donc عندك هنا pi على 3 fois 6، donc هي i ديال 6 pi على 3. وشنو هي 6 pi على 3؟ هي جوج pi. Donc U كتساوي لنا جذر جوج و 6 fois l'exponentielle ديال i deux pi. نجيو نفصلوا هذه l'exponentielle ديال i ديال deux pi. L'exponentielle ديال i deux pi كتساوي لنا هي ال cosinus ديال deux pi plus i sinus ديال deux pi. باش شفتو sinus ديال deux pi شحال؟ هو صفر. Donc كيبقى لنا ال cosinus ديال deux pi. شوف الدائرة المثلثيه، ها هي عندك صفر، pi، جوج pi. جوج pi كتساوي لنا واحد، عدد حقيقي. Donc cosinus ديال جوج pi هو واحد. هذه ال sinus ديال جوج pi، ها هي. الا جيتو تشوفوا ال sinus ديال جوج pi، ها هي ال sinus شحال عنده؟ صفر. Donc هادشي كيبين لنا بلي هاد U كتساوي لينا جذر جوج أس ستة. كما كيبان لكم راه كينتمي ل R، راه عدد حقيقي. المهم هذه بطريقة اللي كتجينا سهلة الا خدمنا الكتابة الاسيه. الا جينا هنا شوية كتجي شوية صعيبه، لان خدمنا بشكل اسي اللي جا شوية سهل. غادي نشوف الشكل المختصر، يعني الشكل المختصر ديال هذه الكتابة هذه. نقدروا نكتبوها على شكل اخر اللي هو الشكل المختصر اللي كيتكتب هنا. كنديروا المعيار اللي هو جذر جوج، وهنا كنديروا pi على 3. Donc جينا نديرو U أس 6 كيساوي لنا هو جذر ديال جذر جوج، هنا pi على 3، هنا أس 6، كندخلو عليهم جوج. Donc U 6 كيساوي لنا جذر جوج أس 6 كيساوي لنا pi على 3 fois 6. Donc U 6 كيساوي لنا جذر جوج أس 6، هنا جوج pi. يعني نعاود عاوتاني نرجعها كتابه مثلثيه. U 6 كتساوي لنا جذر جوج أس 6، هذا هو المعيار، عامل cosinus ديال جوج pi plus i sinus ديال جوج pi. كما كتشوفوا معايا هنا جذر جوج أس 6، هذه عندنا ال cosinus كما درت قبيلة في الدائرة المثلثيه، cosinus ديال deux pi هو واحد، sinus ديال deux pi هو صفر. كيبقى لنا النتيجة هو جذر جوج أس 6، donc appartient à R. هذه هي النتيجه. Donc بينا بلي U 6 راه عدد حقيقي. الان غادي نمشيو لثلاثه. ثلاثة، نعتبر A و B جوج النقاط اللاحقان ديالهم على التوالي: A كيساوي 4 ناقص 4 i جذر 3 و B كيساوي 8. قالت لي يكون Z لاحق M و Z prime لاحق M prime بالدوران R الذي مركزه O اللي عند صفر صفر والزاويه ديالو pi على 3. قالت لي عبر عن Z prime بدلالة Z. اول حاجة غادي نعطيكم علاقة ديال الدوران اللي كتكتب بشكل مبسط، اي واحد يقدر يكون يحفظها. Z prime ناقص اوميغا اللي هو المركز ديال الدوران كيساوي exponentielle ديال i thêta، حيت ان thêta هي الزاوية ديال الدوران، عامل Z moins oméga. في غالب الاحيان هاد Z كيكونوا عاطينها لينا، وهاد Z prime هي اللي كنقلبوا عليها، يعني يكفي نعوضوا هنا ونحسبوا. في الحالة ديالنا حنا عندنا، قال لك المركز هو O عنده صفر صفر، donc هذه كتساوي صفر، هذه كتساوي صفر. Donc Z prime فهاد تولي لنا هي l'exponentielle ديال i. هاد ال thêta شنو هي؟ هي pi على 3 اللي عطاونا. قال لك زاوية الدوران هي pi على 3، donc هي l'exponentielle ديال pi على 3 fois Z. احنا عبرنا على Z prime بدلالة Z. نمشيو للسؤال الثاني. قال لك تحقق ان B هي صوره A بالدوران R الذي مركزه O والزاويه ديالو pi على 3. قال لك donc نرجعوا لهاد العلاقة هذه. كما قلت لكم A كتكون ها هي، غنديرو حنا بغاونا نتاكدوا لهم من Z B بلي راه هي الصورة ديال A بهذا الدوران هذا. Donc Z prime B كتساوي l'exponentielle ديال i pi على 3 Z A، كتساوي لينا هي هاد l'exponentielle ديال pi على 3، راه يلاه كتبتها قبيله. Donc هي واحد على جوج plus i جذر 3 على جوج facteur ديال 4 ناقص 4 i جذر 3، كتساوي لينا donc واحد على جوج 4 هي جوج ناقص جوج i جذر 3 زائد جوج i جذر 3. هنا غتبقى لنا هي plus جوج plus جوج. fois 6. Donc هادو غيتسامبليفيو، غتبقى هاديك، تبقى لنا جوج plus non، غتبقى لنا هنا ثلاثة، حيت عندنا جذر ثلاثة مع جذر ثلاثة هي جذر تسعود، هي ثلاثة. Donc جوج في ثلاثة هي ستة، plus هاد الجوج اللي عندنا هنا هي ثمانية، هي اللي عندنا زائد b. ها هي b عندنا هي ثمانية، b هي ثمانية. لحد الآن غادي تسالي هاد الفيديو عشان الفيديوهات جايين إن شاء الله.